تمرين 2 ضد 2 زائد حارس 3 زائد حراس 2 لكم، okay؟ صرتوا 4. Overlap، underlap، اثنيناتهم تستخدم لي اياهم. تداخل من الخارج للداخل، من الداخل للخارج. Okay شباب؟ 2 ضد 2 داخل هذا المربع، okay؟ تراوغ، تسجل هدف على يمين الحارس، انقطعت من عندك الكرة، ايش راح تسوي؟ راح تروح تدافع، هو كمدافع ايش راح يسوي؟ راح يهاجم على الاهداف الاثنين ذني، عنده هذا هدف وعنده هذا هدف. زين كابتن، انا اقدر استخدم هذول الحراس او اللاعبين اللي وياي العب لهم كرات؟ اي نعم تلعب لهم كرات، بس بشرط، انا شريط يعني مو اكثر من 4 لمسات 5 لمسات، ما توصل 3 لمسات 4 لمسات خلاص. بعد شو تسوي؟ لازم تحاول شنو تخترق المدافعين، okay؟ Okay جاهزين؟ تعالوا. تعالوا. روح روح. سووا هروب، يلا حمود هروب روح. دافع دافع دافع. حمودي انقطعت منك الكرة، بس ما عليه شباب شباب شباب. انا هسه الكرة ما طلعت، راح اروح حبيبي اضغط على المدافع راح اشده. ما لك علاقة، اضغط على تنقطع منك الكرة، تخيل الكرة من تجي الكرة راح تجي من الحارس. هو اضغط وين تضغط؟ على المدافعين، okay؟ Down. يلا داو، يلا مهدي مهدي مصطفى، واحد واحد. مهدي البس فسفوري، مصطفى البس فسفوري، مصطفى البس فسفوري. يلا اطلع شباب، اطلع. Stop stop، ما عليه شباب، انا ليش حطيت لك حلول بديله؟ انا اقدر اخليك انت بدون حلول، بدون حلول على الجانب. لعبت لمسه لمستين، مو معناته انا انت تفكر فقط بالجانب، لا، انا اريدك تفكر شلون تخترق بالعمق. ادخل بالعمق، يعني بيا حاله انا العب على الجانب، بيا حاله، بحاله اذا انا ما مسيطر، انا ما اقدر. بس انت مو بكل الاوقات، هسه انت هاي الكره هنا، تعال اعطيني الكره، الكره، يعني هسه انا هذا، هسه انا هذا ما اقدر ادخل، عندي هواي حلول، عندي انا اللاعب الثاني انا اروح، اقدر اشوف، اقدر هواي اسوي حلول. يا حاله تعال تعال بحاله اني انا ما اقدر انتهى، شو اسوي؟ العب باص للجانب، واقدر اعدل وضعيتي من جديد واستلم باص، فانت لازم بحاله احمي الكره، يعني هسه انا وجهي باتجاه الهدف والعب باص على الجانب، ليش؟ اقدر اروح هذا اللاعب. ماشي على البنات. Down. دافع، يلا تحول. علاوي بسرعة down. اطلع بسرعة، اطلع بسرعة سواريز. مهدي مهدي تحول. مدافعين يلا down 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 out out out. يوسف مهدي تحرك. عافية. هسه هذا قرار صحيح. Very good مهدي. شوفوا الناظور سوى. ناظوري من يتحول من كان مهاجم، قلب عليه power، قلب عليه power. هو كان مهاجم عنده الكرة، من يتحول من المهاجم الى مدافع الصار مالته الملاحقة لازم تكون مالتك سريعة. وش يتحول؟ يتحول الى مدافع متفرج مشاهد. بابا هذا مقابل الهدف، احتمال اللاعب يتعثر، احتمال اللاعب يخطئ، احتمال يشوتها تروح على العارضة، احتمال يعني يتغير مسارها بالحارس. فانت خلي احتمالات وخلي تنبأ ان الكرة انت راح تقطعها. سوى هو بدل ما يروح سريع انتظر اللاعب المهاجم شو يسوي؟ غلط غلط. اكبر خطأ ان المدافع او المهاجم يتحول الى شنو؟ متفرج. حتى لو 100% هدف انت روح اشطح جيبها. انت حاول سوي محاولة. انا ما انتظر المهاجم شو يسوي، لا هذا خطأ. Down down مدافع. Very good. كرة اعطيه كرة علي. علي out down. الكرات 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 بس تنقطع منك رأسا تتحول، اضغط على المدافعين. Very good. Down down. لازم تشوف. نادي نادي. Rebound. Out, down, down. يلا مهدي. Down. اطلع احمد. Stop stop. تعال تعال ارجع freeze، ارجع ارجع. خلي الكرة عنده، خلي الكرة عنده، خلي الكرة عنده. ايش كم خيار؟ ايش كم خيار للحارس؟ ايش كم خيار للحارس؟ واحد. احنا مو لازم نسوي خيارين. تعال روح هناك، روح هناك سوي مثلث. روح خلاص صار عنده لاعب، لاعب انسحب هناك، لاعب انا براحته يستلم. ليش اثنيناتنا نفس المكان؟ الكرة. Down. مهدي مهدي انتبه بابا، مهدي مهدي هذا الخط كله الك، اضرب اضرب down. Very good, down. تعالي جوه الكاميرا. Very good.